يلا حي الشيوخ، يا هلا ويا مرحبا. إلى من يهم هالأمر، إذا أنت من عشاق دهن العود ركز معي في السنابات هذه. أنا اليوم جايب لك شيء، إذا قلت لك فخامة جودة فوق هذا سعر. أنا أتكلم عن عبدون. عبدون اسم آخذ مساحته في السوق، مسوين عروض بمناسبة شهر رمضان، طبعا على نوعين من الدهن، اللي هو دهن الكمبودي الفاخر، وكلكم تعرفون الكمبودي ايش يعني، وبراشين شيء لا يعلى عليه. شهادة حق ان استخدمت فشيء يطلق الوجه، وان قدمت هدية فشيء يجمل ويبيض وجهك، وعليه عرض ترى بخصوص رمضان، ولا ما سعره بزي كذا. ركز معي. قبل لا ندخل في التفاصيل حاب أوضح لك نقطة مهمة. دهن العود الطبيعي ياخذ وقت من المصانع، وعادة تكون كمياته محدودة. الشيء المهم إن عبدون عندهم الكميات محدودة، تمام؟ فيعني إذا نفذت الكمية راح ياخذ فترة علشان يرجع. شفت ولا لا؟ سلمك الله. عندهم ضمان ذهبي شهر كامل للاسترجاع. أهم شيء ما يلامس الجلد. العرض هذا خرافي، وهالعودين شيء يجمل ويبيض الوجه ويستاهلك وانت تستاهله، تمام؟ أنا حاط لكم الرابط، تطلب ارفع الشاشة واطلب، وما جاك عند أخوك بندر. طلع أروح أنزل السنابة عشان الإرسال، أجي ألقاك حاطه في جيبك. افتحها، الله يصلحك. افتح لي ده، افتح لي ده. يا جماعة الخير، اللي من عشاق دهن العود لا يشاور، مرة لا يشاور، يرفع الشاشة ويطلب، وشيء يبيض الوجه، وعلى مسؤوليتي أنا. إما تذكرني بخير وأراهنك بعد، لأن عبدون اسم كبير. قبل لا يخلص ارفع الشاشة واطلبه، شيل داودي اليوم قبل لا يخلص. أخذوا مني على مسؤوليتي. لا يا شيخ، على مسؤوليتك أنت، ما راح أحد يطلب علشانك. والله هذه تشوف إيش؟ تشوف إيش؟ نشوف المتابعين اللي يشارك. وين تعاين متابعين وين؟ تدهن وعطني رأيك. والله يا ابو حشر انا اعرف العود بس لا تجامل. والله ما جامل وانا علي اقول الصدق. والله ريحتي زاكيه يا بندر. زاكية، عز الله انك جبت الكلمة المناسبة. بعدين يا ابو حشر المناسبات عند الرجال وقافين عيد ورمضان، اجتماعات، صلاة تراويح، صلاة قيام، ما اقول لك ريحه تفتح النفس. بس مرة على مسؤوليتي انا، حقت بحر على مسؤوليتي انا صدق. يا جماعة خير، لا يفوتكم. تحب دهن العود؟ هذا دهن العود. ويا كثر اللي سألوني عنه، متى إعلان عبدون، متى إعلان عبدون. هذا عبدون. من أحلى العيد والله ما يتفوت يا ابو حشر، مرة على مسؤوليتي، مرة الثانية على مسؤوليتي. نقول الله يرزقهم إن شاء الله ويبارك لهم، والرابط عندكم، وارفعوا الشاشة وعلى بركة الله.